السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه النهارده؟ كل سنة وانتم طيبين. بصوا يا حبايبي، احنا هنعمل النهارده شوية فول كده مدمس عشان خاطر يا حبايبي ايه نوفر شوية. احنا بنشتري شوية من بره ب5 جنيه، مش مستاهلين اي حاجة خالص يا حبايبي. احنا بقى النهارده جاهزة معايا كده. ده كيلو فول، ده كيلو فول وانا بليته نقعته يعني يوم كامل اهو. بقى بالشكل ده كده اهو، بقى بالشكل ده كده. وده اللي مش عنده الفول المدشوش اللي زي كده، ممكن ينقي شويه من الفول اللي احنا نقعينه ويفصصه كده، بيشيل من عليه القشره وبيفصصه بطريقه سهله خالص يا حبايبي. ومعايا هنا العدس الاصفر العادي بتاعنا، ده مش نقعي، انا غسلاه بس. تمام. وهنا انا حاطه الميه بتاعتنا اهي، يا دوب الميه اللي لازم نحط الفول في الميه وهي بتكون بالشكل ده، هتكون خلاص الميه هتغلي. من الاسرار ان الفول بتاعنا ينجح يا حبايبي وما تكونش الميه بتاعته غامقه. الناس اللي بتشتكي وبتقول الميه بتاعت الفول بتطلع غامقه، لا، لازم يكون الفول بتاعنا الميه بتاعته خلاص بتغلي كده. تمام. هنا نزلت بالفول بتاعنا يا حبايبي، هنزل عليه الشويه اللي هما اللي انا مخصصاهم دول، اللي متوفر عنده الفول العادي يحطه من غير يغسله، ما ينقحوش، يغسله بس. تمام. ننزل بقى بالعدس، اقلبه بقى كده يا حبايبي كله على بعضه. تمام. واسيبه اول ما يغلي الفول بتاعنا، اهدي عليه على نار هاديه واسيبه لحد ما يستوي على الهادي كده، وارجع لكم يا حبايبي، وارجع لكم بعد ما يستوي اوريكم الفول بتاعنا بقى عامل ازاي، وازاي ان احنا هنوفر، ما يبقاش يبقى اوفر من اللي احنا بنشتريه من بره، وحاجه نضيفه ولا عليها لون ولا عليها اي حاجه تتعبنا واحنا صايمين. يا حبايبي هنا كده الفول بتاعنا اهو خلاص هيغلي. المفروض الريم اللي فيه ده المفروض نشيله اول ما ده كده. هو اول ما بيجي يغلي بيعمل الريم ده احنا نشيله. انا مش مغطيه الحله بتاعتنا، انا مش عايزه اغطيها. نلم الريم بتاعنا ده كده ونشيله. شيلنا كده، انزل بقى يا حبايبي كده بعصرة ليمونة، يا حبايبي عشان ما تخليش تحافظ على الفول بتاعنا، ما تخلوش يغمق. ونسيبه بقى كده يا حبايبي، اول ما يغلي نهدي عليه النار يستوي واحده واحده مع نفسه. ادي يا حبايبي الفول بتاعنا اهو استوى اهو. الفول بتاعنا يا حبايبي استوى اهو، شايفين شكله اهو زي كده. شايفين حبايه متماسكه، حبايه سليمه ما فيهاش اي حاجه اهي يا حبايبي. شايفين الشكل بتاعه، شايفين الفولايه اهي شايفين قد ايه اهي، شايفين عامله يعني بقت دايبه كده ذوبان اهي. شايفين. سيبوا بقى يبرد كده يا حبايبي، سيبوا يبرد، ولا ضفنا له بقى حاجات تضرنا واحنا صايمين ولا اي حاجه، عاملينه طبيعي خالص زي ما وريتكم كده، ولا في اي اضافات تتعبنا ولا مواد حافظه ولا اي حاجه. تمام يا حبايبي. انا لسه كنت حابه اوريكم، انا لسه هضربه هفرمه كده في الخلاط واعمله اكياس على قد الاستعمال. شايفين الحبات الفول دايبه ازاي. اعمله في الخلاط يا حبايبي، بس اسيبه يبرد الاول وبعدين ارجع لكم تاني.
حبايبي الفول بتاعنا اهو بعد ما خلص. شايفين رمى معانا كميه قد ايه؟ يعني بصوا رمى معانا كميه قد ايه. ده كده الكميه دي كلها من كيلو فول. تخيلوا احنا بنجيب الشويه، بنروح نشتري الشويه اقل من ده بكتير، اقل من ده بكتير. الكيس بيجي ب5 جنيه، اقل من الكميه دي بكتير قوي بيجي ب5 جنيه. تخيلوا بقى يعني الكميه اللي احنا دي كده. يعني بص انا معبيه يعني العبوه اللي انا معبياها كتير جدا. يعني لو ده احنا بنشتريه من بره اقل حاجه هنشتريه ب10 جنيه، ولا تكلفه ولا اي حاجه يا حبايبي. كده احنا عملناه في البيت وحاجه نضيفه، مش بنضاف ليها اي حاجه تتعبنا، ولا مواد حافظه ولا الوان صناعيه ولا اي حاجه. اهو نحط له الزيت زي ما احنا عايزين، ونحط له الطحينه بتاعتنا زي ما احنا عايزين، ورمى معانا كميه حلوه قوي يا حبايبي. يلا حبايبي، اللي يعجبه الفيديو ما ينسينيش بكومنت حلو واللايك الجميل من عيونكم. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي.